بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم يا من نعمه لا تحصى وأمره لا يعصى ونوره لا يطفى ولطفه لا يخفى، يا من فلق البحر لموسى وأحيا الميت لعيسى وجعل النار بردا وسلاما على إبراهيم. وصل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد واجعل لي من أمري فرجا ومخرجا. اللهم بتلألؤ نور بهاء حجب عرشك من أعدائي احتجبت بسطوة الجبروت، ممن يكيدني تحصنت وبحول طول جول شديد قوتك من كل سلطان تحصنت وبديموم قيوم دوام أبديتك من كل شيطان استعنت وبمكنون السر من سر سرك من كل هامة تخلصت وتحصنت. يا حامل العرش عن حملة العرش، يا حابس الوحش يا شديد البطش، عليك توكلت وإليك أنبت، احبس عني من ظلمني وأغلب علي من غلبني. كتب الله لأغلبن أنا ورسلي، إن الله قوي عزيز. الله أكبر الله أكبر الله أكبر، وأعز من خلقه جميعا. الله أعز ممن أخاف وأحذر، أعوذ بالله الذي لا إله إلا هو ممسك السماوات السبع أن تقع على الأرض إلا بإذنه، من شر عبدك فلان وجنوده وأتباعه وأشياعه من الجن والإنس. اللهم كن لي جارا من شرهم جميعا، جل ثناؤك وعز جارك وتبارك اسمك ولا إله غيرك، تفعل ما تشاء وأنت على كل شيء قدير. والحمد لله رب العالمين. اللهم يا من نعمه لا تحصى وأمره لا يعصى ونوره لا يطفى ولطفه لا يخفى، يا من فلق البحر لموسى وأحيا الميت لعيسى وجعل النار بردا وسلاما على إبراهيم. وصل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد واجعل لي من أمري فرجا ومخرجا. اللهم بتلألؤ نور بهاء حجب عرشك من أعدائي احتجبت بسطوة الجبروت، ممن يكيدني تحصنت وبحول طول جول شديد قوتك من كل سلطان تحصنت وبديموم قيوم دوام أبديتك من كل شيطان استعنت
وبمكنون السر من سر سرك من كل هامة تخلصت وتحصنت. يا حامل العرش عن حملة العرش يا حابس الوحش يا شديد البطش عليك توكلت وإليك أنبت. احبس عني من ظلمني وأغلب علي من غلبني. كتب الله لأغلبن أنا ورسلي إن الله قوي عزيز. الله أكبر الله أكبر الله أكبر وأعز من خلقه جميعا. الله أعز ممن أخاف وأحذر. أعوذ بالله الذي لا إله إلا هو ممسك السماوات السبع أن تقع على الأرض إلا بإذنه. من شر عبدك فلان وجنوده وأتباعه وأشياعه من الجن والإنس. اللهم كن لي جارا من شرهم جميعا. جل ثناؤك وعز جارك وتبارك اسمك ولا إله غيرك. تفعل ما تشاء وأنت على كل شيء قدير. والحمد لله رب العالمين. اللهم يا من نعمه لا تحصى وأمره لا يعصى ونوره لا يطفى ولطفه لا يخفى. يا من فلق البحر لموسى وأحيا الميت لعيسى وجعل النار بردا وسلاما على إبراهيم. وصل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد واجعل لي من أمري فرجا ومخرجا. اللهم بتلألؤ نور بهاء حجب عرشك من أعدائي احتجبت بسطوة الجبروت. ممن يكيدني تحصنت وبحول طول جول شديد قوتك من كل سلطان تحصنت وبديموم قيوم دوام أبديتك من كل شيطان استعنت وبمكنون السر من سر سرك من كل هامة تخلصت وتحصنت. يا حامل العرش عن حملة العرش يا حابس الوحش يا شديد البطش عليك توكلت وإليك أنبت. احبس عني من ظلمني وأغلب علي من غلبني. كتب الله لأغلبن أنا ورسلي إن الله قوي عزيز. الله أكبر الله أكبر الله أكبر وأعز من خلقه جميعا. الله أعز ممن أخاف وأحذر. أعوذ بالله الذي لا إله إلا هو ممسك السماوات السبع أن تقع على الأرض إلا بإذنه. من شر عبدك فلان وجنوده وأتباعه وأشياعه من الجن والإنس. اللهم كن لي جارا من شرهم جميعا.
ثناؤك وعز جارك وتبارك اسمك ولا إله غيرك تفعل ما تشاء وأنت على كل شيء قدير والحمد لله رب العالمين.